اوعى يا عم كده. استهدى بالله بس يا اخويا، في ايه اللي حصل؟ يا عم ايه استهدى ده بس؟ بالله، ايه اللي حصل؟ ايه ابنك كل يوم يعورني الواد كده؟ شايف يا عم رجلي الواد عامله ازاي؟ والله شايف؟ لسه لقوا علقه جوه دلوقتي. لا والله. علقه؟ انت كل ما هتضربني دلوقتي هتقول لي لا علقه؟ ايه ده يا عم؟ عليا النعمه ما هيحصل، لازم انا اللي اخلي الواد يضربه بنفسه. الواد يا عم نفسيته تعبانه يا عم، كل شويه ابنك يضربني الولد. في ايه؟ شايف عامل في رجله ايه؟ شايف؟ الله في ايه يا عم؟ سيبه بس. اوعى يا عم كده. استهدى بالله. تعال إيه تعال، بس؟ اوعى يا عم بلك انت بس كده. انا لسه ضارب الواد دلوقتي يا جدع. تضربه والله لازم ابني ياخد حقه بإيه؟ اعقل ايه اللي انت بتعمله؟ تعالى عادي خش يا اضرب الولد على زي ما ضربك تضربه، فاهم ولا لا؟ اوعى يا عم كده. عيب يا جدع. عيب ايه اللي عيب؟ عيب اللي انت بتعمله. ايه اللي عيب؟ مهما كان ابن اخوك يعني، انت ايه اللي انت بتعمله ده؟ انت هتعمل عقلك بعقل عيل صغير؟ ايه ده يا عم؟ واستهدى بالله، مهما كان ابن اخوك برضه عيل صغير. يعني عيل صغير ايه ده بس؟ ايه اللي عيل صغير؟ اعمل عقل معلش بعقل، يا لما يضربني في ابني كده تبقى اعمل عقل بعقل ولا؟ اوعى يا عم من وش، بقول لك على النعمه لازم انا اضربه بايديا، مش هرتاح لما اضربه بايديا. ابعد يا عم من وش كده. يعني ايه اللي انت بتقوله ده؟ يعني زي ما بقول لك كده. طب امشي يا عم، يلا شوف مصلحة. لو مديت ايدك على الولا والله العظيم لك الساحة وابنك معاه. يلا.